بين صغير ولا كبير، الذي أخرج الملوك من القصور إلى القبور، الذي لم يترك صاحبا ولا حبيبا، الموت الذي لا يفرق بين ذكر ولا أنثى، الموت الذي أخرج الناس من غيهم ومعاصيهم وذنوبهم وطاعتهم وأسكنهم القبور بلا استئذان، الموت الذي إذا ما حل ضيفا حل عليك إما أن يكون ضيفا خفيفا وإما أن يحل عليك ضيفا ثقيلا والعياذ بالله، الموت الذي جاء إلى أعظم البشر رسول الله صلى الله عليه وسلم، الذي اشتكت به سكرات رسول الله صلى الله عليه وسلم، تدخل عليه ابنته فاطمة بنات أشهد أن لا إله إلا الله، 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 أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن لا إله إلا الله. لا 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 حول ولا قوة. لا لا واه قصيت فيه الموت، باين فيه الموت.